أنت حبيبي ورجائي، رجوتك في جنح الليالي. أخواننا الكرام، كلكم يعلم أن في نقي العظام داخل العظم معامل كريات الدم الحمراء. هذه المعامل من أخطر المعامل في جسم الإنسان، تصنع في كل ثانية 2.5 مليون كرية حمراء بكل ثانية. هذه المعامل تصنع في كل ثانية 2.5 مليون كرية حمراء. وفي مرض عضال اسمه ابيضاد الدم، له اسم آخر فقر الدم اللامصنع، يعني هذه المعامل تتوقف عن تصنيع الكريات الحمراء. هذا المرض مميت، إلى الآن ما له دواء، لكن بعض العلماء اكتشفوا أن في أجهزة بالجسم تراقب الدم. الدم أخطر شيء بالجسم، فإذا قلت كميته هذه الأجهزة ترسل إشارات إلى هذه المعامل كي تزيد من نشاطها. هذا الذي اكتشف حديثا عن حكمة الحجامة. النبي عليه الصلاة والسلام يقول: إن أمثل ما تداويتم به الحجامة، في صحيح البخاري. ومن أراد الحجامة فليتحرى 17 أو 19 أو 21، ولا يتبيغ بأحدكم الدم فيقتله. تبيغ الدم زيادة حجم الدم. ما الذي يحصل؟ حينما يزداد حجم الدم في الأوعية يتعب القلب، فالحجامة إنقاص لهذا الدم، والإنقاص للدم يحث معامل تصنيع كريات الدم الحمراء على أن تعمل عملا إضافيا. هذه صيانتها الوحيدة. صيانة هذه المعامل الوحيدة أن تنقص الدم بشكل أو بآخر. أحد الاستطبابات تبيغ الدم، يعني زيادة الدم، وزيادة الدم تعني ارتفاع الضغط، والضغط هو القاتل الصامت. يعني أخطر مرض ما له أعراض أبدا، ما له منتبه إطلاقا. قاس ضغطه 15-22. احتجموا لا يتبيغ بكم الدم فيقتلكم. تبيغ الدم ازدياد حجمه. تبيغ الدم يعني ارتفاع الضغط أو ارتفاع التوتر الشرياني، وهذا القاتل الصامت. ارتفاع الضغط يسبب أحيانا شلل وفقد بصر وأزمات لا يعلمها إلا الله. وضغط الدم الآن من ضغط الهم. في ضغط هم يسبب ضغط دم. الحالة النفسية لها علاقة بضغط الدم. ما كان أحد يشتكي إلى النبي الكريم وجعا في رأسه إلا قال: اذهب فاحتجم. يعني ذهبت امرأة لبلد أوروبي لمعالجتها من شقيقة الرأس، فسألها: هل أنت مسلمة؟ قالت: نعم. قال: احتجمي. شيء عجيب. الاحتجام طبعا المرأة لها استثناء، ما دامت قبل سن اليأس لا تحتاج إلى حجامة، لأنه في عندها خروج من الدم طبيعي،
كل شهر، لكن بعد سن اليأس تحتاج إلى حجامة كالرجل تماما. أيها الإخوة، الحجامة فيها أحاديث كثيرة، وفيها استطباب من شقيقة الرأس، فيها استطباب من ارتفاع التوتر الشرياني، فيها استطباب من توقف معامل الدم في نقل العظام عن عملها، وهذا مرض مميت. والحجامة من السنة، ويجب أن أقول لكم توجيهات النبي الصحية لا علاقة لها إطلاقا بثقافة العصر، ولا باجتهاد النبي، ولا بخبرة النبي، ولا بمعطيات البيئة. توجيهات النبي الصحية إن هي إلا وحي يوحى، لقوله تعالى: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. في عالم غربي لا يعرف أن في الإسلام حجامة إطلاقا، يقول إن فقدان الدم بانتظام قد يؤدي إلى حماية الإنسان من النوبات القلبية. يا خالقي أنت حبيبي ورجائي، رجوتك في جنح الليالي.